الفيديو ديال اليوم غادي نهضر لكم على الحوايج الايجابيين والحوايج السلبيين اللي لاحظت في كندا من مورا ما عشت فيها 4 سنين، بخيسك 4 سنين. وقبل ما ندير هذا الفيديو هذا كنت حطيت دي كيسيون في دي جروب فيسبوك، سولت دي كنديان، سولت دي ماروكان، سولت دي كيبيكوا، سولت دي شينوا اي دي بورتوغي، دي بورتوغي اوسي وسولت دي بريزيليان، وكاع الاجوبه ديالهم جاوني تقريبا شي 200 كومونتير. وهاد لي كومونتير هما اللي حاولت نجمعهم مع الاراء ديالي انايا باش نجاوبكم على كاع شنو هما الايجابيات والسلبيات اللي كاينين في كندا. الأولى في العالم كندا حتى هي عندها الايجابيات وعندها السلبيات ديالها. في هاد 4 سنين اللي عشت فيهم في كندا قدرت نكون واحد الفكره على الايجابيات وعلى السلبيات. في هذا الفلوق غادي نقول لكم 5 ديال الايجابيات، 5 ديال السلبيات، و5 ديال الحوايج اللي ما عرفتش واش نحطهم في الايجابيات ولا نحطهم في السلبيات. بقاو معايا باش نهضروا عليهم. قبل ما نهضر لكم على الايجابيات والسلبيات ديال الحياه في كندا، نهضر لكم بالزربه على كندا كي دايره. كندا هي ثاني اكبر بلد في العالم وفيه 37 مليون نسمه، يعني انه تقريبا بحال عدد السكان اللي كاينين في المغرب. وهذه المعلومه مهمه جدا وغادي نرجعوا ليها من بعد. كندا هي دوله كتهضر بجوج لغات، بالفرنسي وبالانجلي. لا بروفانس الوحيده اللي كتهضر بالفرنسي هي الكيبيك، لي بروفانس الاخرين كاملين تيهضروا بالانجلي، وفيهم مجموعه قليله ديال الناس اللي يقدروا يهضروا بالفرنسي. من 2010 لحد الان 2020، يعني هذه 10 سنين، وكندا تحت المرتبه الاولى في عدد السكان اللي عندهم دي دبلوم يونيفرسيتير. 56.7% ديال السكان د كندا عندهم ان دبلوم يونيفرسيتير في المرتبه الاولى. المرتبه الثانيه كاينه اسرائيل، المرتبه الثالثه كاينه اليابان. لونو دارت واحد الكلاسمون ديال اسعد دول العالم. كندا تجي في المرتبه التاسعه، في المرتبه الاولى تجي فنلندا، المغرب تيجي في المرتبه 89 من اصل 156 دوله. ولي كريتير اللي تيختاروا بهم اسعد بلد في العالم داخل فيه الدخل الفردي، داخله فيه الصحه، داخله فيه المعاونات ديال الدوله، داخلين فيه الحريات الشخصيه، وداخل فيه معدل الرشوه في الدوله. بالنسبه للايجابيات، اول حاجه لاحظتها ايجابيه في كندا هي الطبيعه. الطبيعه كاينه فين ما مشيتي، لي لاك، لي ريفيير، كاينين الغابات، انا وحده فيهم دابا. لي لاك كاينين 50% ديال لي لاك العالم كاينين في كندا، وفين ما مشيتي الاغلبيه ديال لي لاك فابور تقدر تعوم ولا دير دي كومبينغ على راحتك. كندا معروفه بلي ريزيرف ناتوريل. هاد لي ريزيرف ناتوريل كتلقاهم دي فوا كبر من دول. كندا عاوتاني معروفه بالحيوانات ديالها بزاف، وحيت الناس ما كيأذيوش الحيوانات، وحيت كندا تتحافظ وماكسيموم على الحيوانات، تقدر تلقاهم في الزنقه كيتمشاو وحدك حتى واحد ما كيأذيهم. ثاني اهم حاجه لاحظتها على الايجابيات اللي كاينين في كندا هو ان الدوله كتعطي واحد الاهميه بزاف للاطفال. وكيف ما قلت لكم قبيله بان السكان ديال كندا يلاه 37 مليون نسمه بالنسبه لثاني اكبر دوله في العالم، يعني ان السكان قلال بزاف هاد الدوله هادي. داكشي علاش تيحاولوا او ماكسيموم انهم يتهلاو في الاطفال ديالهم باش يكبروا ويطلعوا مزيانين وينفعوا البلاد. كيحاولوا انفيستيو في الاطفال باش يطلعوا مزيانين. ومن اهم الحاجات اللي كدير الدوله باش انها تانفيستي في هاد الدراري هادو هما انهم تعطي لي زالوكاسيون فاميليال للعائلات اللي عندهم الاطفال. الا عندك ولد قل من 18 عام ضروري كتاخذ دي زالوكاسيون فاميليال اللي كتقدر توصل لك حتى ل 6 المليون مغربيه في العام، كتقسم لك بيان سور على الشهور. شنو كدير كندا؟ كانها كتوفر لك احسن لي زيكول، وكيف ما قلت لكم قبيله بان كندا مكلاسيه هي اول وحده في تعداد السكان اللي عندهم دي دبلوم يونيفرسيتير. وباش تكون عندك ان دبلوم يونيفرسيتير خاص لاباس تكون عندك مزيانه. داكشي علاش كندا كتحاول توفر احسن لي زيكول بريمير سكوندير
او يونيفرسيتير للاطفال ديالها. نعطيكم واحد المثال على كيفاش ان كندا كتحاول ما امكن انها تهتم وتخاف على الاطفال ديالها. مثلا في الشارع الا كان ترونسبور سكولير وقف في الشارع اوبليجي كلشي كيوقف، لا اللي في اليمين لا اللي في اليسار، وانتردي انك ديباسي لو ترونسبور سكولير. ثالث حاجه اللي لاحظتها من الايجابيات اللي كاينين في كندا هو ان هاد البلاد بلاد ديال الامان. يعني انك تقدر تخرج بالليل، تقدر في اي وقيته في النهار بوحدك مع عائلتك مع ولادك، ما كاينش اللي كيأذيك. سي تري تري غار انك شي واحد يتعدى على شي واحد. واصلا منين جيت لهنا لكندا ما عمري شفت مدابزه وحده. الناس كيتحترموا وان بليس الناس كيكونوا غاديين في الزنقه تيضحكوا معاك. الايجابيات ديال كندا هو ان هاد البلاد بلاد الحريات. يعني حتى واحد ما كيتعدى عليك لا في الخدمه لا في المدرسه لا في الزنقه، ما كاينش اللي كيتعدى عليك، وحقك ديما تاخذو، ما محتاج انك تدابز ولا تغوت عليه، كلشي تيعطيك حقك. بالنسبه لاي انسان عايش في كندا عندك الحق وعندك الحريه انك تختار الديانه اللي بغيتي ولا ما تاخذهاش، انك تاخذ تلبس اللي بغيتي، ما كاينش اللي كيهضر معاك. وهنا المسلمين ما عندهم حتى شي مشكل بالنسبه للحجاب مثلا، ما كاينش اللي كيهضر معاهم ولا تيقول لهم شي حاجه. بالنسبه للحاجه الايجابيه الخامسه والاخرى هي ان في كندا كاينه واحد الراحه نفسيه ما عمري لقيتها انا مثلا في المغرب. علاش؟ حيت وقيلا كاع هاد الكريتير اللي كنت قلت لكم، هو انك ما كتخافش على راسك، هو انك ما كتعرف بان حقك ما غاديش يضيع، كاينه الطبيعه، ما كايناش لا بوليسيون، كتنعس مزيان، تاكل مزيان، كل شيء موفر لك، سي اوتوماتيكمون كتكون عندك واحد الراحه نفسيه. بالنسبه للامثله ديال الراحه النفسيه اللي قلت لكم، هو ان مثلا بالنسبه للناس اللي تيكون عندهم ان كونسير، الدوله كتصيفط لهم ان سيرفيس دو نيتواياج غراتوي كيجي عندهم من مره في السيمانه باش ينيتوايي لهم الدار كامله باش هما ما يتعذبوش. بالنسبه للسلبيات، وخا قلال في كندا، جمعت لكم 5 ديال السلبيات. اول حاجه شفتها هي ان كندا بعيده على المغرب مثلا، ومع البعد تيجي الغلا في الثمن. بحال مثلا الطياره كتكون غاليه وكتاخذ لك 6 سوايع ونص حتى ل 7 سوايع ديال الطياره، يعني ما يمكنلكش غير اجي وسير للمغرب مثلا، تتكون بعيد على الدار. الاغلبيه ديال المنتوجات المغربيه اللي كتبغي تاكل ما كاينينش هنايا في كندا. الحاجه الوحيده اللي تقدر دير هو انك تهضر واتساب مع مال الدار. والبعد ما كاينش غير من كندا للمغرب، البعد كاين ما بين المدن مع بعضياتهم، كاين ما بين البلاصه اللي انت ساكن فيها وكاع الحاجات اللي كتبغي تاخذ، خاصك ضروري تكون عندك اون فواتور. الكيلومتراج دغيا تيطلع حيت كلشي بعيد على كلشي، بيسكو ان كندا دوله كبيره بزاف. بالنسبه للحاجه السلبيه الثانيه اللي لاحظت في كندا هو ان كاينين بزاف ديال الضرائب. ولا مشيتي لاي بلاصه سوبر مارشي ولا اي حاجه بغيتي تشري منها، ضروري كتلقى الثمن ما محسوبينش فيه الضرائب. يعني انك خاصك ضروري كدير واحد لو كالكول مونطال باش كتزيد الضرائب، حيت ما عمر داك الثمن اللي كتلقاه مكتوب هو الثمن اللي كتخلص. كل عام خاصك تقاد الضرائب ديالك وانت اللي تصيفطهم للدوله، باش الدوله من بعد سوا هي اللي كترد لك الفلوس سوا كتولي تاخذ من عندك الفلوس. والكيبيك هي اكثر بروفانس فيها الضرائب، حيت فيها جوج ديال الضرائب، فيها الضرائب الفيدرال ديال كندا وفيها الضرائب بروفانسيال ديال الكيبيك. بالنسبه للحاجه السلبيه الثالثه اللي لقيت في كندا هو ان الكنديين ما كيتعاملوش مع بعضياتهم كيف ما كيتعاملوا مع الناس اللي جايين من على برا نفس التعامل. مثلا في لونيفرسيتي كل سيسيون لي زيتيديون كينوطيو لي بروف ديالهم باش كيعرفوا واش داك البروف يستاهل يطلع في الكلاسمون ولا يهبط، يتزاد له في الصالير ولا ما يتزادش. فاش لي كيبيكوا مثلا ولا لي كنديان تينوطيو اون نوت موفيز، اوتوماتيكمون ان البروف تيهبط في الكلاسمون. اما الا كانوا لي زيترونجي هما اللي يحطوا له اون موفيز نوت ما تيوقع له حتى شي حاجه، بحال ما تياخذوش الاراء ديال الناس اللي جايين من على برا اون كونسيديراسيون. وهاد الحاجه ما عجبتنيش بزاف، سيرتو انني دزت في لونيفرسيتي. بالنسبه للحاجه السلبيه الرابعه اللي هي ان كندا مثلا فيها 6 شهور 5 شهور ديال الثلج، يعني انه في دوك الخمس شهور ولا في دوك 6 شهور ما تيكونش عندك بزاف ما يدار، سيرتو لا كنتي جاي من لافريك ولا شي بلاد ما فيهاش الثلج، حيت الاغلبيه ديال لي زاكتيفيتي اللي تيكونوا هما دي زاكتيفيتي ديال الثلج، لو سكي، الباتيناج ولا الهوكي سور غلاس، اللي حنا حوايج اللي ما تنعرفوش نديروهم ا موان دو سادابتي، ولا سينون كتبقى جالس في الدار ولا ما عندكش فين تخرج بزاف، ساشون كو ان الليل كيطيح بكري مع 4:30 ديال العشيه. بيسكو هضرت على الطقس اللي هو اخر حاجه سلبيه لاحظتها في كندا،
البرد في كندا بزاف، تقدر توصل فاسيلمون موان 25 دوغري. انا لاحظت عشت هنايا ناقص 38 درجه اللي هي فريمون انسوبورطابل، وجهك ما كتبقاش تحس به. ومع البرد والثلج كيجيو بزاف ديال الحوايج. ان طوموبيلتك ضروري كيولي فيها الصدى، ان ضروري خاصك تلبس بزاف وتلبس ثقيل، بزاف با اوبليجي انك تلبس بزاف ولكن كتلبس ثقيل. ضروري خاصك تلبس لي بوت ديفير اللي كيعذبوا بزاف، كتولي تمشى في الثلج، الطرقان ديما تيتحفروا بسبب الثلج. وضروري ضروري ضروري خاصك تفيق واحد ربع ساعه حتى لنص ساعه باش دينيجي طوموبيلتك، لان كل ليله كيتجمد الزاج، ما كيبغيوش يتحلوا البيبان. انا شي مرات الطوموبيل ما كتبغيش ديماري لك حيت تيتجمد لك الكونتاكت، مي سي سوبورطابل. وهكا غادي نكون ساليت 5 ديال الايجابيات و5 ديال السلبيات. دابا غادي نقول لكم الحوايج ونبغيكم تعاونوني فيهم، حيت انا ما عرفتهمش واش نقولهم واش سلبيات ولا ايجابيات، ونخليكم تقولوا لي في الكومونتير شنو بانوا لكم. في كندا الصحه معروفه بزاف بلا كاليتي ديالها، عندها واحد لا كاليتي واعره بزاف. هذه حاجه ايجابيه في كندا ومعروفه، والناس كيجيو من العالم باش يتداواو في كندا حيت الاطباء ديالهم معروفين عالميا. ولكن مثلا الا ما كاينينش الاطباء بزاف، هذا مشكل كبير في كندا، هو انك لا مشيتي بوغ اون كونسلطاسيون تقدر تسنى حتى 12 13 ساعه. انا الدري صاحبي تهرس من رجلو تسنى 18 ساعه باش يدخل حيت سيتي با ان ايطا دورجونس. في نظركم واش ايجابيه ولا سلبيه؟ المعيشه في كندا غاليه بزاف، لي سالير حتى هما مزيانين، ولكن ضروري كتكون المعيشه غاليه اكثر بالنسبه لي سالير مينيموم. تقدر تعيش سي سور انك تقدر تعيش مزيان، تقدر تسافر او موان اون سول فوا باغ اني بالسالير مينيموم، مي هادشي ما تيمنعش بان فريمون الخضره غاليه، كلشي غالي. السبب اللي كيخلي ان هادشي غالي هو ان الاغلبيه ديال الخضره ولا ديال لي فخوي ولا ديال القطنيه ولا ديال اي حاجه ما كيداروش في كندا حيت بارده بزاف، ما عندهاش الزراعه، كيف انها اوبليجي تدير دي كونفونسيون سوا مع امريكان سوا مع المكسيك سوا مع لي بيي ديال لي بيي لاتين باش تاخذ من عندهم لي فخوي ديالهم ولا لي ليغوم ديالهم انسي دو سويت. داكشي علاش سي نورمال ان القضيه تكون غاليه ولا كاليتي ما مزياناش بزاف، حيت كتكون ديجا صفرات قبل ما توصل لعندك. منين هضرت على لي فخوي لي ليغوم وداكشي، ضروري خاصني نهضر لكم على الاكل في كندا كيجي في كميات كبار بزاف، الماكله موجوده بزاف، ولكن لي سبيسياليتي لوكال ما زوينينش بزاف. عندهم اون سبيسياليتي سميتها بوتين اللي هي الفريت لا صوص والفرماج. هذه سي اون سبيسياليتي لوكال معروفه بزاف، هي بنينه سي سور ولكن ما مغذياش. رابع حاجه غادي نهضر عليها هي العمل في كندا. الخدمه في كندا موجوده بزاف، هذه سي اون بون كاليتي كاينه في كندا، اون بليس لي سالير مزيانين. ولكن الحاجه اللي خايبه في كندا هو انك ماشي بالضروره كتلقى خدمه في الدومين ديالك. الثقافه ديال الكنديين هي واحد الثقافه اللي هي مخالفه بزاف على الثقافه ديالنا. داكشي علاش ما عرفتش واش نعتبرها سي اون كاليتي ولا سي ان ديفو، حيت حنا عشنا في واحد الثقافه اللي هي بالنسبه لنا هي احسن ثقافه في العالم، ولكن فاش كتجي كتخالط مع الناس هنايا كتولي تبان لك واحد الاختلافات وما كتعرفش تسيتوي. يا ربي يكون عجبكم الفيديو على الحوايج اللي عجبوني والحوايج اللي ما عجبونيش في كندا. الا عجبكم هذا الفيديو واستفدتوا منه شي شويه تابوناو وديروا لي لايك، ويا ربي نكون بعدا او موان عاونت شي ناس اللي كانوا باغيين يجيو لكندا. السلام عليكم.